السلام عليكم يا ولاد، عاملين ايه يا حبايبي؟ كويسين؟ ازيك يا قادره؟ وانت ازيك يا اللي ما فيش زيك؟ كمان يا ولاد ايه، عندي ارنبتين يتامى و3 حمامات يتامى، وبجهز لدوره ايه فراخ بيضه ان شاء الله. وبقالي اسبوع ما كنستش الارانب بقى بالمنظر ده، فقلت ايه، قولوا اللهم صل على النبي يا ولاد، الارانب دي بتتنزر. فقلت اطلع النهارده اكنس واظبط عشان اول الشهر اما اجيب دوره الفراخ ادخلها على نظافه. ما هو لازم نوفر يا ولاد. ارجع لكم بقى وانا مخليه الاوضه دي فله مني، سايبه الواد نايم تحت، عايزه اخلص ايه اوام. خليكم معايا، بصوا جاي ياكل في رجليا وكلب البحر. خليكم معايا ايه وارجع لكم واحنا منضفين وايه وكنسين ورشين وحاطين الاكل يا ولاد. الارانب دي خير يا ولاد، خير والله، والحمام خير في البيت. هما كان اكتر من كده بس اتنظروا، يلا الحمد لله. ارجع لكم ايه وانا مروقه على الدنيا، ومعايا الواد ابن يوسف ده اهو. نضفنا وخلينا الاوضه زي الفل، وحطيت لهم ميه في المسق بتاعت الارانب ومسق الحمام، والاوضه بقت زي الفل اهي. انا ان شاء الله هحط عشه من اللي بره دول من بتوع الحمام في حيطه متداريه او تحت الشباك هنا، وغطيها ببطانيه لما اجيب ان شاء الله الكتاكيت. تمام. اكل الارانب علف، انا عارفه طبعا الارانب بتحب الخضره، بس انا ايه مفيش بتاع برسيم بيعدي من عندي، فايه اما بنزل السوق كده وبلاقي شويه خضره ورق خس ولا حاجه، عشان الارانب ما بتاكلش ورق الكرنب بجيبه لهم. ودلوقتي برضه انا كان عندي شويه ايه خضره. يا يوسف هات الشنطه اللي فيها اكل الارانب بره، شويه خضره هحطها لهم واجيب اكل الحمام وارجع لكم. وجبت الشنطه اللي فيها شويه الخضره اهي، اي خضره بقى تفيض عندك، بصلايه ورق خس، خضره محشي اهو، المهم ان انت تدخلي لهم خضره وايه وخلاص. ومعايا هنا برضو ال3 حمامات الغلابه بتوعي، احط لهم ايه الكلفه بتاعتهم. على فكره انا كنت اني حمام، او مش انا يعني زوجي كان اني حمام بسم الله ما شاء الله، واتنقر عين محترمه جابته الارض. تمام اهو. حطيت الغله بتاعت الحمام وايه، وهخرج عشان ايه اسيبهم ياكلوا. اعلق باقي اكل الحمام هنا وهو. بصوا بياكلوا الارانب ازاي، ما شاء الله ولا قوه الا بالله اهو. يا رب الفيديو يعجبكم، وتدوسوا لي لايك وتعملوا اشتراك في القناه، ولازم التر اللي عندكم تنضفوا له كده، عشان برضو لو انت مستنيه منه رزقه ولا مستنيه تاكلي منه عيالك يديكي حاجه نظيفه، ما يبقاش بياكل من الزباله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.